السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي خواتاتي، لاباس عليكم؟ صحة لاباس؟ كلشي بخير؟ هانيين الحمد لله. اليوم البنات جيت ندير معكم واحد الخدمه غادي نديرها، غادي نرقد الحامض ان شاء الله. ان شاء الله. المهم تنرقد تقريبا مره في العام، تنرقد الحامض في هاد القرعه الكبيره. تيقدني دابا راه عندي بقى ليا شويه. المهم البنات غادي نحتاجوا الحامض على الكميه اللي بغيتو، على حسب فين غادي ديروه. الا عندكم بلاصه كبيره ديروه في القرعه كبار، عندكم صغار ديروه في قرعه صغار. المهم نتوما واللي عندكم. انا كنكتفي دائما بهذا القدر اللي غادي يعمر ليا هاد القرعه هذه ان شاء الله. ونحتاجوا ان شاء الله للملحه. الملحه هي الكميه على حسب القدر اللي غتحتاجوا ليه الحامض. المهم غنبداو الوصفه ان شاء الله، غنشوفوا كيفاش غادي نديرو. هنا البنات دابا يا غسلتو اصلا الحامض مغسول نقي، غير عاود غسلتو ونشفتو من بعد، وعاد حيدت له داك الراس اللي كيكون الفوق، وتنقسمو هكذا غير شويه، ماشي بزاف، ماشي حتى لتحت، غير حتى لهنايا. شفتو هانتوما؟ شفتو؟ غير حتى لهنا. غنشدو البنات وغادي نعمرو بالملحه. انا ما عنديش كي ندير نوري لكم. المهم بحال هكذا غادي نشد كل حامضه، غنحاول ندخل فيها الملحه لداخل بحال هكذا. كل حامضه غنديروا لها بحال هكذا. نحاولوا البنات نديروا لها، ندخلوا لها الملحه بهذه الطريقه، ونديروا في القرعه ديالنا. نبتو في القرعه وغادي نعمروا. غادي نمشيو فيما درت مثلا نعمر 4 الحبات، غادي نضغط عليهم وغادي نخوي عليهم الملحه ونعاود ندير 4 اخرين حتى ها هو البنات. انا عمرت كل حامضه بالملحه وتنحاول ندخلها مزيان ونغمسها لداخل مزيان، وعاد كندير فوقها ملي كندير الصف كندير الملحه، عاود واخا كنعمر هذاك تنعاود نزيد حتى تنعمرها مزيان. تنحاول ندكها لانه هو ما غندير فيه لا ما لا والو، غنديرو غير الملحه والحامض وهو غيطلق الماء ديالو. وغادي نغطيه بلاستيكه مزيان وغادي نزير عليه وغادي نحركو، وغادي نحطو في شي بلاصه تكون ما فيها لا شعاع لا شمس لا، المهم في شي بلاكه وكتسدو عليه وتخليوه مره في النهار، جوج المرات في يومين. المهم تتحركوه مره كتطلعوا عليه وكتحركوه بلا ما تحلوه. غتبغى تحركوه حتى يبان لكم راه ولا معسل تبارك الله وداك الشيء. ومن بعد تدخلوه للثلاجه وتستعملوه كيف العاده وغيبقى لكم مزيان، ما تخافوا عليه حتى شي حاجه. انا غادي نسدو ونوريكم كيفاش غندير ليه. هنا كنسدو بهذه الطريقه هذه ها هي. المهم حركتو، انا درت به وحركتو ودغيا تيطلق الماء ديالو، او بدا تيطلق الماء ديالو. غادي نشدوه البنات وغادي نحطوه في مكان ما فيش لا رطوبه لا ضوء لا هذا، وغنخليه ونبقى مره نحركوه حتى ان شاء الله يولي معسل وجاهز للاستعمال. انا غادي نوريكم حتى العام اللي فات اللي باقي عندي، وغادي تشوفوا كي كيجي واخا ان شاء الله. هذا هو الحامض البنات ديال اللي رقت العام اللي فات، باقي مزيان ومخير. ها هو البنات شوفوا كي كيجي. هذا راه الماء ديالو، هذا راه لاصوص ديالو، هذا ما كاين زعما ما فيه حتى حاجه، غير داكشي كي شفتو كي رقدتو. ها هو هذه هي النتيجه، هذه النتيجه ديالو بديك لاصوص ديالو بداك الماء ديالو. ممكن تستعمليه في كل طيابك اللي كيحتاج فيه الحامض. نتمنى يعجبكم البنات. هاد الطريقه البنات تعلمتها مع الوالده ديالي. الوالده ديالي هي علمتنا هاد الطريقه، كيجي زوين احسن من داك الطريقه اللي كيكون في الماء. وغادي نوريكم كي غيجي، غنقلع لكم شي حبه وتشوفوا كي كيجي. ها هي البنات جبت الحامضه من البوط ديالها، ها هو كي كيجي. كيبقى تبارك الله، هذا راه عندي عام دابا تيبقى هكذا. شوفوا كي كيجي معسل وتخدموا به كيف بغيتو. ها نتوما المرق ديالو هذا ديالو لاصوص ديالو نفس الشيء، تجي معسله وغزاله البنات.
وما تيجيش مالح ولا شي حاجه، تيجي عادي احسن من هذاك اللي كيترقد في الماء، كيجي احسن منه بزاف بزاف واحسن من داك اللي غتشري على برا اللي ما عارفينوش شكون صايبوه كيفاش صايبوه باش صايبوه، المواد اللي كيزيدوا ليه باش يبقى هكذاك. المهم هذا هو الحامض ديالنا اليوم، هذا الشكل باش كنرقد الحامض البنات. كنديرو مره في العام اللي كيوجد الحامض اللي كيكون كيوجد كنديرو. هذا البنات راه حامض بلدي، هذا راه الحامض البلدي، وممكن ديريه حتى في الحامض الاخر ما عندك حتى شي مشكل، غير انا هذا درتو بالحامض البلدي. ها هويا هانتوما باش كيجي من الداخل. المهم البنات هذا هو، هذه هي الوصفه ديالنا اليوم، نتمنى تعجبكم ان شاء الله. ملي يجي الزيتون وهذا ان شاء الله نبقى نوريكم الطريقه ديالي كيفاش كندير الزيتون. كنديرو قليل غير اللي المهم واحد الفتره باش اللي كيقدني احسن ما كنبقى نشري في داكشي ما تعرفوش داك الزيتون كي داير ولا داك الطرقات كي داير ولا على ايين. هذه هي الوصفه اليوم البنات. الا عجبتكم الوصفه تشاركوا معنا في القناه وديروا لنا جيم وشجعونا. شكرا على التواصل ديالكم، تحيه للجميع، السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.